مازلنا مدينة مكناس. كاين المعرض الفلاحة اللي غادي يكون في مكناس ان شاء الله. التجهيز ديالو راه مازالين خدامين فيه. عشاق مدينة مكناس العاصمة الإسماعيلية. غندوزو ان شاء الله على القصر الملكي. الناس اللي عطاوه واحد الأهمية وواحد الإصلاحات. القصر الملكي لمدينة مكناس كتلاحظوا معايا. هذا هو القصر الملكي محمد السادس نصره الله وأيده. هنا فين تيكون المعرض ديال الفلاحة اللي قريب يبدا ان شاء الله، اللي مازال الاشغال ديالو جارية لحد الساعة. اللي فيه تبارك الله المواشي وفيه الفلاحة وفيه كلشي. وهذا المعرض قايمين بالواجب. الناس اللي بغاو يتعرفوا مزيان على مدينة مكناس، هذا ساري الصواني. مازال الاشغال جارية. هذا الباب ديالو خلاص الرئيسي. مازال الاصلاحات جارية. خلاص الاكاديمي هنا تيتم تخريج الناس. الأكاديمية الملكية العسكرية هي هذه. تلاحظوا معايا الله الوطن الملك، هي الأكاديمية الملكية العسكرية. هذه الثانوية علال الفاسي وإعدادية هي اللي en face معنا. هنا كتكون الدنيا عامرة في المعرض، ما تلقاش منين تدوز هنا حيت تيبلوكيو الدنيا هذه كاملة تتبلوكا. هذاك الاسبوع ديالو اصلا تيدوز مزير بزاف. هذا خلاص طريق ديال الزيتون، هذا الشارع اللي تيدي للزيتون. خلاص مكناس معروف بالاكل ديالو ديال الدجاج، معروف بالدجاج. هذه الطابور ديال الزيتون. السلام عليكم الى الطابور، انتم السابقون ونحن اللاحقون. مقبرة سيدي الحي اللي هي هذه، تبارك الله مقبرة كبيرة بزاف. خلصنا مواد البناء. هذا الجامع ديال الزيتون، الجامع الكبير هنا ديال الزيتون اللي هو هذا اللي على يدنا اليسار. الزيتون هذا القصر ديال الزيتون. قصر الزيتون هنا باش نخرجوا ان شاء الله الخرجه فين كيكونوا الخيالة، الخيل تيلعبوا. راه كانوا دايرين déjà واحد المعرض تما ديال الخشب، وقيلا واش مازال حيت شحال ما دش، ربما يكون مازال تما. هاد الاسوار اللي عطاهم اهمية ديال الاصلاح. عندنا هنا ملطيف ضروري. هنا كانوا كيديروا هاد الشيء ديال الدراري الصغار ديال la foire ولا الشيء ما كاينش، لينا حولوه للجهة ديال الهديم. هنا تيصلحوا ان شاء الله، الناس راه غاديين به بواحد الوتيره ديال الاصلاحات اللي خدامين تيصلحوا فيه. وكان هاد الخرجات بحال دابا ديما بنادم يحترم قانون السير ديالو، يحترم الطيف ديالو، لان les radars دابا اللي ولاو مديورين بزاف في المدن، يا في l'autoroute يا في وسط المدينة، اللي تيجيو اللي ما تيتعطلوش. غير المشكلة الوحيدة اللي مازال فات les radars هما تيتوصل بهم وانا ما بتلطاش الطريقة باش تخلص، معصبين، دايرين اجراءات في الخلاص اللي هي ما خصهاش تكون. صافي normalement تيجي الرادار، تدخل l'application تتسجل، الا كانوا طالبين لك ال permis تدير ال permis ديال اللي كان صايد ديال السيارة، صافي تتلونسي وتتخلص. لا الا كان طالبين بسميه الشركة وتيمشي ال gérant ديال الشركة ديال لا تيعطيوك واحد الورطة وتيخصك تعمرها وتيخصك كاليزيها، المهم شلا امور باش تعطي الفلوس. تضطر بنادم ما يخلصش، يضطر بنادم ما يخلص. لا غادي نخلص فلوس غادي نبقى طالع هابط ما كاينلاش. نتمنى من الله الاخوان فعلوا مع هذا الفيديو هذا ديال مدينة مكناس، وتحية للسائقين كاملين من اعلى القائمة الى اسفلها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا فيديو جديد ان شاء الله.